انا جيت. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. حابه احكي على حاجه النهارده، يعني ممكن تكون مش مهمه قوي للبعض، بس هي خانقاني بصراحه هنا في المانيا. اعياد الميلاد، اعياد ميلاد الولاد. اعياد ميلاد الولاد غريبه جدا هنا، يعني لا تطاق بصراحه. يعني مش فكره لا تطاق ان انا يعني مش عايزه اعياد الميلاد تتعمل. الفكره انه الالمان ليهم طقوس في اعياد الميلاد، اعياد ميلاد الاولاد الصغيرين. يعني بيعملوا عيد الميلاد 3 مرات. والله 3 مرات. مره في البيت مع الاهل، مره في الحضانه، مره مع الاصحاب في مكان يختاروه، او مكان يأجروه، مثلا يعني ملعب اطفال او اي مكان ايا كان. المهم انه يتعمل 3 مرات. يعني انا في اعياد الميلاد بتعجبني جدا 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 فقره الهدايا. الالمان هنا بيتبعوا نظام انه انت ممكن تسأل الطفل انت عايز ايه يجيلك هدية، وهو يطلب هديته بنفسه، ودي حاجة كويسة جدا. في ممكن اطفال يطلبوا حاجات غالية، في ممكن اطفال يطلبوا حاجات رخيصة، انت وحظك بقى يعني. بس انك ما تغزلوش، يعني ما تغزلش، يعني دي تروح تجيب حاجات تانية. يعني مثلا انا بحب الموضوع ده قوي قوي، بدل ما تروح تلف بقى وتحتار تشتري ايه بقى ومش عارف ايه، وده هيعجبه وده ما يعجبوش، وتقضي اليوم كله. لا، حاجة معينة بتروح تجيبها من المكان وخلاص، علبة شوكولا اي حاجة جنبها وخلصت العملية يا معلم. المهم انه في حاجة تانية كنت عايزة اتكلم عليها في موضوع الهدايا. في هنا كروت اسمها جوتشاينا. دي بتبقى بمبلغ معين، يعني من لو كانوا اطفال صغيرين بتشتريها مثلا من محل العاب. جوتشاينا مثلا بتبدأ ب10 يورو، على حسب ما انت عايز، لحد 50 60 100 زي ما انت عايز. يعني انت تهادي، يعني على قد ما انت تقدر يعني. فدي كويسة جدا جدا. الطفل بياخدها وبيروح يشتري اللي هو عايزه. يعني دي حاجة جميلة قوي، يعني حبيتها قوي يعني. بس لانه انت مش بتبقى مركز وانت رايح تشتري وبتتوه وسط الحاجات وتضيع يوم كامل علشان تشتري هدية. لا، في كمان اماكن اللي بتعمل عيد ميلاد الاطفال بتديك كتاب كده مكتوب فيه هدايا، وانت تختار تعلم على هدية معينة يعني. وكل طفل طبعا رايح عيد الميلاد يعلم على هدية معينة هيجيبها، وكده بتختلف الهدايا، بدل ما حد يجيب هديتين شبه بعض او حاجة زي كده يعني. بس اللي بقى ما عجبنيش او ما بيعجبنيش قوي، اللي مش بيعجبني عيد الميلاد اللي تعمل في البيت. بجد بجد اهم جدا جدا جدا، لانه الاباء بييجوا يسلموك ابنهم من على الباب وبييجوا يستلموه اخر اليوم، ودي بقى الكارثه بقى. بعض الاباء بقى بينتهزوا فرصه بقى، بيطلعوا مع بعض لما يكون عندهم طفل واحد مثلا، يعني يروحوا يطلعوا يتفسحوا يعملوا حاجه مش عارف ايه، ويرجعوا لك بقى متاخر. طبعا الطفل وقتها بقى لما بيلاقي كل الولاد مشيوا وهو الوحيد اللي بابا ومامته ما جوش، بيقعد بقى يعيط لك بقى ويخرب الدنيا بقى. وانت بقى ما تبقى خلاص مش على بعضك، يعني مش عارف سكته ازاي، لان انت مش بابا ومامته هتسكته، يعني مش بتقدر. بس في الغالب يعني الفقره دي ما حبيتهاش، يعني ما حبيتهاش بجد. يعني الافضل انك تعمل عيد الميلاد في مكان بره، كده الاباء هيلتزموا ان هم يجوا ياخدوا ولادهم في نفس الميعاد، مش هيسيبوا لك الطفل. بالنسبه لكبار السن معروفه هداياهم ايه، بتكون اما تذاكر للسينما او الاوبرا، او مثلا عشاء مثلا في مطعم، مثلا تحجز لهم ترابيزه مثلا، حاجه زي كده. طبعا ممكن تشتري لهم لو انت او يعني عايز تدي، او بتشتري مثلا تيكت مثلا لرحله في مكان قريب مثلا مش بعيد جوه المانيا يعني كده يعني. حاجه بتكون كويسه يعني، بتبقى للعواجيز يعني، للكبار السن يعني. اما بالنسبه للبناويت اللي هم الكبار شويه، اللي هم الشباب اللي بتقولوا عليهم تينينجا، اللي هم اللي مراهقين، بيكون البنات برضو جوتشاين اللي هي كارت مثلا بيشتروا بيه من محل ملابس، ميك اب، حاجات زي كده. للولاد من مكان يكون فيه ادوات كهربائيه، موبايلات، تليفونات. ودلوقتي طبعا هسيبكم مع فيديو ناتالي
عيد ميلادها يعني. انا حطيت لها صور من وهي صغيره ولحد ما كبرت وكده يعني. كملت 5 سنين. وطبعا انا عملت عيد ميلاد اللي هو العائلي، اللي هو العيله بتاعتها بس، اللي انا واخواتها يعني مع بعضينا في البيت. وعملت لها في الحضانه. في الحضانه صحيح. بيطلبوا ساعات تورته او مثلا كيك، او مثلا يعني تعمل حلويات في اكياس كده للاطفال توزعها عليهم زي اسبوع بالظبط، زي كانك بتعمل اسبوع يعني. بس فانا الحضانه بتاعتي المربيه بتاعتها يعني تحسها عامله تنشيف للاطفال، مش دايت، مش هقول دايت لا، ده انت تحسها بتجفف العيال يعني. تطلب دايما خضار مقطع، فواكه مقطعه، حاجه زي كده يعني. المره دي طلبت مني ايس، مستغربه لها يعني، بس مش عارفه. مش عارفه اقول ايه. مستغربه لها. بقول حاجه عجبتني قوي. انا مره اتعزمت على عيد ميلاد كان طفله يعني، حد بعرفه يعني، وعملوا العيد ميلاد في مكان جميل جدا جدا، كان رائع، كان نفسي اصور وقتها يعني. قصر من القصور القديمه اللي هنا يعني، اللي هي القصور اللي هي معموله للسياحه او حاجه زي كده يعني، بس بيوروا الاطفال ان في حاجات زي كده تاريخيه يعني. بصراحة كان عيد ميلاد جميل جدا يعني، واحتفلنا، وكان في مكان كده، في طبعا مش جوه القصر هناكل ونشرب الحاجات دي لا طبعا. هم الولاد عملوا جولة في القصر، وفي مطبخ القصر كده كان فيه كراسي وحاجات، وقدموا لنا التورته والحاجات دي يعني، واكلنا. بس كان يوم لذيذ فعلا يعني، وانبسطنا لانه القصر كان في مكان كله خضرة حواليك، مفيش حاجة حوالين القصر، مفيش بنايات، فالمكان كان لذيذ، عجبني بصراحة. فبس ده اللي انا كنت عايزه اقوله على اعياد الميلاد هنا في المانيا، هامبورغ.
ناتالي ده بس ما هم عارفين انك انت ناتالي بس جي انت اللي بلان aber was auch deine Klamotten Natalie bitte nicht nass machen بقول لها ما تبليش هدومك مبسوطة ein bisschen. Okay. Natalie! Natalie! Nein, Natalie! Aber darf ich mal Schuhe ausziehen? Schuhe ausziehen? Mhm. Ja, ja. Ja, ja. Schuhe ausziehen. Aber ich möchte dich nicht nass sein, okay? Ja. طبعا علشان كورونا وكده فعاملين الميه دي للاطفال يلعبوا فيها والكاروزيل ده اللي هو المراجيح دي بس مش عارفه قافله ليه النهارده هي المفروض بتتعمل في الاعياد الميلاد في راس السنه يعني بس فاتحينها النهارده عشان الاولاد ناتالي قلعت جزمتها فرحانه بالميه اوعي تقعي زنج ديناليت طب بصي لمامي وزك بس هي كورونا مش ليد انطلق بقى في المكان بس كده ناتالي Natalie, wo bist du? Alles gut, keiner Geburtstag heute. Nicht verstecken bitte. Natalie, nicht verstecken. Natalie, die Leute sagen für uns jetzt raus von hier. Geh weg. Komm, ein Kleid da. Ich habe schon Kleider gesehen. Teni Geburtstag. Ich wünsche dir eine Barbie, ein Melkbarbie, keine Messer بصي على ماما بصي على ماما und ein
Geburtstag. Guck auf Mami. Und guck auf Mami. Ich hab dich lieb. So, machst du mit Mami? Ich liebe dich richtig, richtig doll. Darf ich das jetzt Ja, du öffnen? machst das öffnen jetzt, ja. Das ist dein Geburtstag. Kirl? Geburtstag? Dein Geburtstag, Kirl? Wie sollen wir das denn rein? حبك. Ja, da unten ist doch nichts. Das riecht ekelhaft. Das riecht, weil das eine Kerze. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Natalie. Happy birthday to you. Bravo! Bravo, Natalie! Was wünschst du? Sag einen Wunsch. Ich wünsche mir richtig viel Barbies. Und noch eine mehr. Das ist deine Wunsch? Darf ich das essen? Ja. Ist das wirklich dein Mach die Liste auf. Ja. Nicht mal was Cooleres? Doch. Was denn? Was ist dein Wunsch? استني يا نور خليها تعمل. اوبس. Was ist das? Ich weiß es nicht. Du musst. Scheiße. Warum das denn? حد يساعدها. Was ist das? مستعجل عليها تشوف دلوقتي. Und noch ein. Oh. Vielleicht gibt es gar nichts drin. Vielleicht. Was machst du, wenn gar nichts drin? Bist du Ja, dann traurig. Ja, dann bin ich traurig. Aber wenn da was drin ist, dann bin ich fröhlich. Und wann Alter, was ist da drin? keine Ahnung. Vielleicht gar nichts. Hier oben ist schon offen. Oh. ساعدها وامسك لها ال. Nein. Was ist das? Das kenne ich. اوه ماي جاد تفضل تفتح انت لحد الصبح كده ومفيش جشنكه في الاخر يا حرام وهتتصدم صدمه عمرها. لا لا اشتري لنا كانكس. لا اشتري لنا كانكس ناتالي. فلاش kein iPad. Vielleicht ist das. Vielleicht Kanix. Nein, mein Liebling. Nein, das gehört mir. Das gehört mir. Nein, das gehört mir nicht euch. Ja, Das ist schon benutzt, ne? Das ist schon benutzt. Und Mama. Und Mama. Und Mama. Und Mama. Mama, guck mal, wie cool. Aber sag was für Mama, Wie Natalie. soll ich denn für dich Wo einstellen? warten? Ich möchte da drauf. Mama, Natalie. Mama ist nicht Das besser. oberste. Doch. Warte. Natalie, soll ich ihn für dich machen? Alles Gute zum Geburtstag, Natalie. Alles Gute. Alles Gute zum Geburtstag. Danke,